السلام عليكم الدراري، كلشي بخير، امور هانيه. المهم جانا واحد ال client بغى يدير التصويره ديالو في بوشيطه. طبيعة الحال بغى يجيب بوشيطه ديالو، بغى يشريها معنا، مرحبا. المهم شي design فيها خطير، وشوف تفرج، شوف الطريقة كيفاش. عندنا la machine اللي كتقطع، وعندنا la machine هديه اللي كتخرج التصويره، هي تخرج التصويره دابا. شوف اللهم بارك، لا واحد qualité فيها حماق الصراحه، فهمتي. ومن بعد فهمتي عاود نردوها لهاد الماكينة هذه اللي تيرات التصويره، غادي نقطعوها ونديروا لها السمية تاع النوع التليفون اللي غادي يتقطع، وغادي يتقطع وغادي يطلع. يا سلام، تشوف في الاخر، تشوفوا تبعوا معنا في الاخر تشوف النتيجة كي دايرة. طبيعة الحال التصويره راه ما كتمسحش، التصويره راه فاش كتخرج تنضربوا لها واحد السلوفان اللي كيكون brillant وشوية حرش، فهمتي، باش كتبقى التصويره qualité فيها حماق. دابا هنايا هي la machine كتقطع كتراسي على حساب ال série ديال التليفون. ها هي خرجت. صافي، هي هنايا غتسالي وتخرج بحال صافي. هنايا رحنا تلصقوها لل client في التليفون، بوشيطه كما بغيتي بوشيطه ديالك. المهم كيطلع شي qualité ناضي الصراحة، الله ناضي ناضي، اللهم بارك اخي. ها انت، كنلصقوها هنايا بشوية بشوية، سير كتفينا. من بعد غادي ندخلوها لواحد la machine الفران، فهمتي، نعملوا لها الوقت ديالها باش كتبريسيها. ها هي la machine عاود، فهمتي، كنعملوا لها الدقيقة ديالها وكت.